تفضل حضرة الأمين حسان مطر. العصافير صداحة والندى يغمر الورد والأرض تنهض من نومها تتساءب تتلو صلاة الصباح. جدتي توقد النار تشرب قهوتها وعلى رأسها يتهادى الوشاح. كنت طفلا وقريتنا شجر باسق وبيوت تزنر خصر الكنيسة تحرسها وحقول فساح، ورجال يهبون مثل البيارق يستنهضون معاولهم كلما الفجر لاح. كنت طفلا ومدرستي جارة البيت والعلم نور وهم الرضا والنجاح. وسمعت الحكاية عن سائر أعدمته الشياطين حين دعا شعبه للكفاح. قلت هذا أبي وكبرت سريعا وخلف دماء أبي سرت مستنفرا وحملت السلاح. قلت هذا أبي وكبرت سريعا وخلف دماء أبي صرت مستنفرا وحملت السلاح. وقرأت الكتاب فأدهشني وطن شاهق في الزمان ولكنه مسخن بالجراح. قطعته يد الطامعين فبات شهيد غرائزهم وارتوى الحقد من دمه المستباح. قلت نحن الفدا سوريا غير أن الأنا شوهت روحنا فنسينا الينابيع وانكسرت في الطريق الرماح وغدونا يتامى. فأدركنا يا أبي صوتك النبوي فعدنا إليك وها نحن بين يديك نردد نحن الفدا سوريانا ونطلب منك السماح. وعدنا أن نكون كما شئتنا أن نكون ولو عاندت عاتيات الرياح وعلى اسمك نمضي إلى حقنا شامخين ونزرع في عتمة الليل شمس الصباح.